اختي راهي غريانه وراهي تاع les lives وتاع الضحك واللعب، ويغيظني حالي لو كان الناس يشوفوا اختك، يغيظني حالي. نحس بلي قصاي قشي عريته وتمشيت بالحفا. هذوك السوريين مش يقولوا باب الحارة، هما اللي يقولوا باب الحاره. وهما اللي يقولوا باب الحاره. يقولوا هاو على ما دارش عليها باب الحارة وخزنها. شو باب الحارة يا يقولوا ما خزنهاش. هاو انت اللي شت اللي عندها بقرة تحلب يدسها، يبيع حليبها ويشربها. اوه، دخلوا صيلة، دخلوا. دخلوا. دخلوا غاية، وش قلتي؟ صار فيها حصير. اليوم هو دار بها ال live، غدوه يديها عند مستر فقاعة عند صاحبه، غدوه الدور تاع صاحبه. وين كنتي ما؟ ها؟ وين كنتي؟ كنتي توجدي في الفارزه تاع العرسه. وراني لابسه البلوزة وراني يا رب زي عيط. ها. قالوا لي مشي سبردينا شريتيها. وراني جاي، راني دايه باش ندير الداي داي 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 غدوه. Cadeau. راني دايه. خليتي ديري الداي داي، صار يا صار لك كيما المريولات. وقف الدم باش. كهولتي يا مريولة. البلدية. انا خايفة العساس ما يدخلنيش حتى ال S12 باش جزائريه، انا خايفة العساس ما يدخلنيش، انا من اهل كريمة صار يا كاغولي، صار لك كيما المريولات ديري الداي داي. احنا على بالك دير داي داي هي المريوله. راني في خاطري ندير الداي داي عليهم. على بالك وحده كي تجبد الدراهم تاعها في ميلعه وفي عرس. حبيبتي، شكرا شكرا. اه كاغولي، خرجتي مريوله. تعرف سفيان، كانت في خاطري غدوه هكا نروح في البلدية ونبدا يا هكا. بنيتي قولي مزيان، ما رحت خرجت الحدايد من البنكه، انا نجيب الحدايد وتجي داي داي. ولا راك مستيكي بالغوتشي، هذوك الزبالة jamais لبسوا غوتشي، من تقول غوتشي وانا راني رايحة اشوف. وانا بغيت نروح بالفليق. بالفلاله. لكن لابس على بالك هذا حنا هذا البلوز على بالك كي نلغولها. حنايا هنا في الغرب كي نلغولها. جروف البصل. جلو. واه والله لا عندها سمايه هكا. راني رايحة لهم بجلوف البصل وجوه البصل، وانت بغيت تلبس لهم الذهب القرباط. وقتاش يعرفوا الذهب بالقرباط؟ وقتاش كسبوا الذهب؟ انت لابس لهم. هاي تصلتي لي كارولين نصبها نزيدو نصبروا يوم ولا 3 ايام. هو لا، هو قال le 20، قال الخميس. هاد كي قلت لك الخميس. هو قال الخميس. ويا قال لهم ما كاش الخميس. انا شوف، انا سفيان علاش حرمت عليه انا نهار الاول؟ فوقتي. ايوا، علاش حرمت عليه انا نهار الاول؟ قلت لهم هذا ما غاديش يتزوجها ويدير لها les papiers، خرج كذبني. جبت معاه السيمانه، خرج قال لهم ما كاش عقد. انت كي جايبه السيمانة معايا، انا كنت في اسبانيا ما على باليش كاين. راني جايبه أنا كمان معاه جيت. السيمانه، قلت لهم ما يتزوجهاش مدني، ما يتزوجهاش مدني، وخرجت عند كنتي. او يا خاص تعرفي شنو قالت لهم اليوم ضربك؟ واه. لا في كارولين، الله يجعل نيتك وملحك والنية اللي بيني وبينك الله يجعل تسامحيني. قعدت قلت بلادي ومالها كارولين في الاولى. شفتها معاها متساندها وجبد واحد ال portable، قالوا شوفوا بويا كيهضر معاه، ضربتني بصفعه وعيط لابيها. قلت بلادي ها مالها كارولين ولا تبراو لي. ويدر ولا انا رديت لك. أبيها. الحمص في الامة وجميلة درت فيها حيه ضروك وتهرب تاعك على قلت لي قبيلات الدعم معاها ونيف عليها. قد جميلة طاحت عليا قبيل، قالت لي سفيان هاد دامن معاها، هاد دامن معاها. قالت لي كاروني راهي متضامنه معاها. قلت لها شو دخلني فيهم؟ صحيتي نور. قلت لها شو دخلني في العرسان؟ هاني بغى يتزوج ولا اللي بغى يموت، وفرنتك القنباص مبني على رسالنا. ايه، جايبها ويحطها من الحجر للحجر، وصاحبه دار ال live ويريق عليها دايرين. صاحبتك كارولين، هذاك اللي وريتيه قبيلة، خاطر انا كنت نشوف فيك. هذاك trucage ديك اللي وريتيها قاعدة في طابله ودايره هكا. هذيك نيشان. هذيك. هذيك نيشان. ولات كي الموميا الطفلة، ما عندهاش les papiers. خبرك سفيان شا غادي يدير لها؟ غادي يشدها 5 شهور 6 شهور، كيف يقبل لي الشعب الجزائري فاق له وما يبداش يطلع ترندات ومشاهدات، يعيط لها للبوليس يبعثها للجزائر. كيما بصح تما كي يا سفيان، وقلت لها ما غاديش دير العقد المدني، نتحداه اذا نزلت للجزائر هو اللي غادي ينزلها. ما كاش. انا تعرفي شا ميزت؟ كان يديرها في ظهره ويخليها من موراه وهو يهدر، كان كيما نقولوا يعارض بظهره، يقولها ما يشوفوك سيق. هما دخلوا ذاك الصاروخ هذاك 100، عندهم شحال يدير 200. آه، قويدر ولا سموه ابوها والقويدر. اتصلتي ترجمي لي، ما راكي دايرة دراهم، راكي عارفه الحساب، الصاروخ شحال يدير عندهم؟ والله ما على بالي، انا كاع خاطيني التيك توك. حنا عندنا 100 يدير، ها حنا عندنا يدير 100. بحثوا له غير جماعته بالعاني، غير جماعته بحثوا له. معناها كاش واحد جزائري يشوف إهانة المرأة الجزائرية ويذل في المرأة الجزائرية هايا نقطع اما انا دراهم الحنه. نقطع دراهم الحنه. ذراعه إلا من جماعته دراهم دعمه. الخصوص يدخلوا. سفيان هذاك من جماعته دعمه باش يزيد يحميلهم ال live. الجزائري حر ما يدعمش واحد حط له بنت بلادو في الارض ويصوتها. سفيان في ال live يبزق عليها في ال live، مبهدلها في ال live. تعرف سفيان مصور فيديو اصحابه يسوقوه، هو مرة معاها وقاعد يسلم مني يسلم مني يشد مني يشد مني. ها احنا ما عندناش هذيك. وهي ما على بالهاش راه يصور، كيف فاقت راهم يصوروا، قاعدة تدير كيما هكا راكم تصوروا. يا بلادي. وحطوا لها الفيديو في السناب شات وحطوها لها في التيك توك، هي ما على بالهاش راهم يصوروا. 44 كيلو fond de teint، جاية ديك اللبسه، لبسه العدو. يا بلاد القش، يا بلاد الهمه، يا بلاد الحال والتيحان، دارت خاتم ال diamant. دايهم لها يا سفيان. غدوه يجيب لنا. آه يا قولي لهم سفيان، غدوة يجيب لنا سيمانة ال facture. ربيته. قلت له ماكش توكلها ولا يخرجها لل resto، قلت له ماكش تشري لها، شري لها ونفخ لها الشوارب، قلت له على ما تحطهاش في وسط نساكم. راح جاب نسا صحابها وحطها سقمت ورجعتها على المسطره هادو الايامات. اما لا تصنتي، غدوه عليك يجيب لنا الفاتورة تاع ال parure تاع خاتم الكلمه. آه هذاك جيب الفاتورة. مع اهلها، وهي كانت متزوجة ومطلقه، هي تزوجت مع جزائري في عمرها 35 سنة وطلعها لفرنسا. صح. أيوة. زوج. كي طلعها دارت الفريضه، دايرة الفريضه. ده في فريضة. الجزائر دار لها عرس، راه عندي الفيديو. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ كيفاش الفريضة؟ الفريضة دايرة الدخلة ودايره دايرة صح، حمرت وجهها. شابعه. اه ça y est. راهي بالديبلوم. آه الله يهني سعيدة بسعيدي. راهي آه بالديبلوم. ça y est. يا بدي. آه لا لا، هذا ماشي عرس. هيا وانتم شوفي نخطك منها مقرف سقيه من هكا تقولي لي طيح مع وحده، surtout انت هذه ما عرفت. قالت لي سفيان ها قالت لي غير هي تنيف عليا، قالت لي قليلي منهم الشيله دايرة الفريضة ضاربه وقالبه وعايشة حياتها، وحنا نرفدوا الشمع دروكو. آه، شفت هو راكب. او يا اللي يجيب لها، راهي تشوف فينا، راهي تشوف فينا، راهي تشوف فينا. سفيان اروح نخبرك، تعرف هو دار هو وياها live وصاحبهم مرة ويريق، راك نرسل لك الفيديو ولا طاقوني في الفيديو، وصاحبه يريق عليها كي من هاك في ال live، كاع راهم راكبين. الله. ما كاش اللي ولا دايرة كي السلوقي واكل الفراش اللي يسمن والفراش اللي يرقق. ايه هرجي رجي رجي رجي، حبسي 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 حبسي، شو قلت لهم؟ نقسم لك بالله قلت لهم جبراتي هذه اللي باغي تتزوجها هي ناقصه فيها لاليبي، نقسم لك بالله العظيم. قلت لهم حنا يبغوا العراضات لا غاو بلوص تدخل وهي تدخل، حنا يبغوا عندها الكرش وعندها الدواره. الله غالب. قلت لهم يبغوا ركاك يا حي وها حي. سعديه كاليتها والشريفه كاليتها ومستر فقاعة كاليتها، كاع الشلة كاليتها اللي يجي يهبر. يرحم بوك يا كارولين، اسم سعديه اسم امه وعزيز عليا، ما تتجبديش حاشمتك والله ربي بالوالدين. يرحمها. ردي بالك يا جميلة تبعيهم وتتفرجي عليهم. ها شتي شقاتك. ردي بالك. لا ما تبعتهمش، هي انا كتبوا عندي. تاوعنا قال لك خرجوا جميلة. عليها. اللي يبغي المراة ما يصوتهاش في ال live، اللي يبغي المراة ما يبزقش عليها في ال live، اللي يبغي المراة ما يحطهاش في حجور صحابه في ال live، اللي يبغي المراة ما يرخصهاش. احنا ما نبغوش هاك. اللي يبغي قاعد يهدر المراة غير بصح تصنتي اللي تشوف في كارولين. قاعد يهدر بالدين بزاف، قال لك بويا ايمان. ها ورقة أو اللغة الله ورسول الله. وكي كنت معاها في اللوطو تبزل فيها وطلقوا لك الفيديو، ربي وين كان محمد وين كان هذاك الوقت؟ الدي وين كان؟ الله هو الصلاة والسلام. يا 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 يا. كي جبتها حبوك. صحابك يريقوا عليها دير وين كان كي كنت ندير انا وياك رايو. وحطيت بالغلطه تصاوير في السناب شات، الدين وين كان؟ ويا في بالدين.